والله يا الضحك بالله سابع يا وليدي. بقينا عارفين واش كاس العالم ولا Europa League. وقيلا الريكبي، هذا لاعبين، والله لاعبين الريكبي. خويا المدني ماشي والو. فنيان مسكين. الريكبي اللي ولات لعبه المانيا، والله الا الريكبي بالله. المانيا اول ماتش ليها في دور المجموعات مع كوراساو كتكتسحها ب7-1. نعم سيدي، 7-1، اول نتيجة في تاريخ المجموعات ديال المونديال، من المونديال ديال 2014 المانيا 7-1 البرازيل. من تما ما عمرها تسجلت هاد النتيجة هادي حتى لهاد كاس العالم هذا. المانيا ماركت البيت الاول، كوراساو رجعوا النتيجه، يتحاب لهم صافي قطعوا الواد ونشفوا رجليهم، ماركا واحد البيت وما يبداو يزعموا ويتشدهم المانيا، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع، سبعه، بحال لاعبين الريكبي. وقلاش لاعبين كاس العالم ولا لاعبين الريكبي. وهذه اول رسالة كتصيفطها المانيا للخصوم ديالها، واخا المانيا طايحة في مجموعة سهله. المانيا عندها مجموعة سهله، شكون عندها؟ والو، اليابان اللي عندها قاصحة تما، اليابان هي اللي عندها قاصحه. ما كاع دوك المنتخبات هي كوراساو عطاتها سبعه، عطات الكوراساو 7-1، دمات هذيك واحد اش ماركات عليها. عرفنا واش كاس العالم ولا ريكبي هذا.